يل تدري بيه تنفسك. ايه. وابو الشم عرفك شتريد. خلصنا رمضان بزعل، ترضى البس اسود بالعيد؟ الله الله. ترضى؟ اذا ترضى وصدق. ايه. وتقول كيف وافرح، من كم سنة طيتك قلب ظل بي حبيبي تمرجع. الله. هذا الهوى ما بيربح. إيه. خو ما اجانا ارد اربح. الله الله. بس شغله وحده بفرقتك، عقبك اظلان وحيد. إيه. خلصنا رمضان بزعل، ترضى البس اسود بالعيد؟ الله. يا من لهاي الحللة دم ورخيصة عرضه. ايه. يا من لهاي الحللة دمي دم ورخيصة رخيصة. عرضه، وتصرفن الحد الزند خلي وقعد يتوضى عدما. اذا صار الحكي هذا الجدال نفرضه، ونخلي حد للمشكلة منين الغلط بالتحديد. الله. خلصنا رمضان بزعل، ترضى البس اسود بالعيد؟ يا سكة تعتب، يا درب ماجد ممل القاعة انشد، وصارت خبرة لي بكل النشد وانواعه. الله. كم دوب هيد بالقلب ها هالسية وهالساعة، اصبر يقل ما درى، اصبر لكون ادري فيه. الله. خلصنا رمضان بزعل. ترضى البس اسود بالعيد؟